سلام بنات الغزالات. اليوم نقدم لكم عمل جديد. نقدم لكم صابون اوني يعني بطريقه منزليه 100%، يعني بطريقه غزاله تعجبكم، ومكونات يعني متواجده عندكم في اي بيت تكون، وبكميه وفيره توصل حتى 7 لتر. يعني اللي غادي ندير في المجموع ديال صابون ديال الاواني او سائل الاواني. مرحبا بكم عند ماتيتا ارض، دائما تقدم لكم افكار منزليه بامتياز ونتمنى تعجبكم. كما لاحظتوا تيرغوي، يعني تيدير واحد الكميه يعني تيرغوي. غادي نديرو انا معكم مركز، ومن بعد غادي تخلطوه بالماء. يعني ما يعني تابعوني باش تعرفوا الطريقه باش نصاوبوا. ومرحبا بكم عند ماتيتا ارض، دائما تنرحب بالضيوف الجداد وكذلك المشتركين. وما تنساونيش حبيبات الغزالات باللايك والشير. والحمد لله، شكرا لكم على المشاهده وعلى كذلك التعاليق الحلوة اللي تنطلقها منكم. سلام بنات الغزالات، اليوم غنقدم لكم صابون ديال المعن. غنديرو بواحد الطريقه اقتصاديه وغزال يعني ومفيد مزيان وترطب اليدين. ما تخافوش يعني. وغادي ندير لكم غادي نوجدوا لكم بواحد الكميه كثيره ما شاء الله. يعني غتغسلوا وتعاودوا كما تنقولوا في السائل. كما تلاحظوا عندي هنا قشور حامض. تنعصر الحامض داكشي تنخليه دائما. هاد القشور تنديرهم كونجولي، نحطوهم جامدين. راه تعمدت نوريكم الثلج يعني كاينين. يعني بعض المرات تيكون عندي درت منه شويه بحال حامضه هكا، يعني كله قشور. يعني هاد القشور يعني القشور الحامض يعني ما تستافدوا منه وما تتلوحوش بالمره، يعني تحتفظوا به. وعندي كذلك واحد سائل الاواني كما اي نوع عندكم بغيتوه. يعني انا الحامض هاد المره وريتكم ديال الحامض، يعني يعني باختلافات كثيره ديال. غندير فقط انا لتر بيكربونات الصوديوم. غادي نوريكم كما نحط عندي الحامض كونجولي، راه وريتو لكم يعني جامد. غادي اول حاجه غادي نحتاجو كذلك واحد 2 لتر ديال الماء عادي تاع الصنبور. دي كيما نحطوا 2 لتر تاع الماء. يعني ها هو العباره، يعني راه مكتوبه عندي 2 لتر تاع الماء. الحامض شديتو ضروري غادي نغسلو لانه كان جامد بزاف، ضروري غادي نغسلو وغنقي يعني حتى ولا كان فيه يعني شي حاجه لاصقه فيه يعني تتنقى مزيان. وغادي نضيفوه مباشره على الطاوله اللي فيها 2 لتر تاع الماء، وغادي نديرو على عافيه مجهده. وغادي نرجع لكم يعني القياس اللي درت في 2 لتر تقريبا نص كيلو ديال الحامض، يعني بالقشور ديالو. كذلك ولا عندكم شي حامضه زيدوها، يعني نتوما ليكم الاختيار. القشور يعني هذا يعني توفي بالغرض. وشعلت عليه يعني الموقد يعني مجهد، وغادي نوريكم يعني بمجرد ما يغلى غادي نقصوا عليه يعني بالكامل ونغطيه. يعني نغطي نديرو القايله باش دغيا يطيب مع الحامض. راه يعني تيشد واحد شويه الوقت. تنخليوه يطيب واحد المده تقريبا من ساعه حتى ساعه ونص على حسب الحامض. خصو تيهرى يعني الحامض ديالكم وتيبان يتفرك يعني، وتقدو تهرسوه يعني بالملعقه او يعني تغطيوه بهذه الطريقه، لانه تيدير لك شكوشه راه تطلع. يعني ولا قفتوه بالكامل غادي يطلع ديك الكشكوشه وديك الكشكوشه. يعني من بعد ما طاب وتهرى كما لاحظتوا غادي نضعفو شويه يعني نضعفو باي حاجه عندكم فقط. وغادي نخليه يزيد شويه الطياب، يعني فقط هي عاونت يعني الطياب يزيد دخل الطياب بالكامل الحامض. وغادي نزيد يعني لقيتو يعني باقي شويه شاد الطياب. نزيد قليل من الماء يكون ساخن بطبيعه الحال باش دغيا يتفرك ودغيا يعاون الطياب. وغنخليوه على عافيه دائما مهيله، غنخليه يطيب واحد المده قليله باش نبدا غادي نطحنو. يعني هاد المكونات اللي تشوفوها غادي نطحنها بالروبو جيدا. ومن بعد ما شديت هذاك الحامض من طاب جيدا خصو تيهرى،
وطحنته جيدا وحصلت على هاد الكريمه ديال الحامض. يعني هاد الكريمه الحامض غادي نوظفها يعني غادي باش نكملوا ننتقلوا للمرحله الثانيه. حصلنا على هاد العجين كما وريتكم. من افضل تصفيو، يعني بغيتو تصفيو باش تحصلوا على هاد القوام الكريمه. عندي بيكربونات، عندي اوني، غادي نضيف عندنا بيكربونات صوديوم، غادي نشدوها. ندير ملعقه كبيره، خصها تكون ملعقه ممتلئه جيدا. من ضفتو غادي نحركو جيدا شويه، ويعني غادي نضيف عليه اوني، يعني السائل الاواني، اي نوع سائل، يعني اي سائل اواني يعني تفضلوه، يعني ما تقيدوش بالنوع اللي درت انا. وكما لاحظتوا ضفت القاروره في الاول، ما ضفتهاش كامله، ولكن من بعد غادي نضيفها بالكامل. يعني درت لتر و25، نتوما عندكم يعني لتر فقط ديروها، يعني كافيه الغرض. يعني فقط للتذكير درت نص كيلو ديال الحامض في 2 لترات الماء وغليتهم وطحنتهم. ومن بعد درت واحد الملعقه كبيره ممتلئه ديال بيكربونات الصوديوم، وضفت هاد القاروره ديال اوني، يعني لتر حتى لتر و25. هذه هي المكونات، فقط بسيطه واقتصاديه وتدير بكميه وفيره. وصلت لي يعني وصل اللي درت القياس اللي غادي ندير السائل الاولاني اللي درت، غندير حتى 7 لتر. والقوام ديالها بحال عجين او طرطه اللي غادي ديروا، يعني القوام ديالها يعني بحال العجين. كي تضربوها جيدا يعني تتخفقوها، تلاحظوا بمجرد ما تتحركوها تتولي الكشكوشه ديال هذاك البيكربونات يتفاعلوا. هذوك المكونات اللي درنا ديال الحامض وكذلك اوني ديال البيكربونات كلشي تتفاعل جيدا. واللون كما لاحظتوا راه فتح، يعني ولا اصفر كما لاحظتوا جون هكا بهذا الشكل. ولكن من بعد يعني من تدوز واحد المده غادي يتغير اللون وغادي يبدا يحمر شويه. المهم حبيباتي الغزالات، حصلنا على واحد مركز، يعني واحد المحلول مركز ديال التنظيف. وكذلك ما يعني غادي ننتقلوا للمرحله الاخرى، اللي يعني المرحله الثالثه، لان هذا النوع ديال الصابون يعني عنده خطوات يعني ضروري تتابعوها. عندي القارورات كما لاحظتوا راه يعني تدير كميه وفيره، وغادي باقي غنكمل معكم الطريقه اللي غادي نتابع. يعني راه باقي العمليه المرحله الاخرى. كما لاحظتوا راه عندي قوم غادي نضيف هكا ونبقى، يعني راه خلطته مزيان من التكتلات. لا ونبدا نعمر، يعني غادي نعمر فقط هاد القارورات اللي شفتوا شاهدوا معايا اللي تنعمر، غندير النصف ديالهم فقط، والنصف الثاني غادي ندير فيه الماء، يعني النصف ليكيد والنصف سائل، يعني نديرو فيه الماء يعني. وغادي نبداو نخلط جيدا هذاك المحلول، غادي يولي واحد المحلول. وكذلك راه هذا المحلول راه مركز، يعني من توظفوه ان شاء الله في الاواني غادي تبداو ديروا الماء. نعم كما لاحظتوا عندي شامبو لي يعني او صابون الاواني اللي درت، يعني درت بواحد الكميه وفيره. كان درت النص ديالو، يعني كنت درت عمرت نص العبوه، والنص الاخر درتو ماء. يعني هاد النص اللي كان الاولاني اللي وريتكم يعني كنت يكون مركز هكا باش تدخلوا الماء. وكذلك هاد النوع راه مركز باقي، يعني باقي غادي ديروا له الماء. يعني ملي تبغيو توظفوه يعني في الغسيل، يعني غتحطوه في تزيدوا تضيفوا الماء وتغسلوا الاواني. لاحظتوا
يعني بجوده، وكذلك تيخلي المعن تيقشقشكو يعني وتيلمعو وتعطيهم واحد النضاره زوينه يعني صابون يستحق التجربه ديروه هاد السائل المعن بكميه وفيره تتوصل حتى 7 لتر، يعني اللي دارت ليا هاد المحلول اللي شفتو. ودابا غادي نجرب معكم يعني السائل اللي درنا اللي كي غندير شويه فقط، هي هاد شويه كما لاحظتوا راه مركز، واخا مخلط بالماء راه مركز، ونزيد عليه الماء ولاحظتوا واحد الرغوه، واحد الملمس ناعم الرغاوي، يعني ديروه يعني بالماعن هاك بغيت نديرو لكم هاك يعني الماعن، وكذلك يعني تيحيد الدهون وتا اليد تيبيضها يعني مع الحامض، والرائحه زوينه في الماعن، يعني ريحه الحامض كاع كلشي تيبغي الحامض، يعني ريحه طبيعيه يعني ما فيها حتى حاجه. والرغاوي يعني وظفوها وتغسلوا الماعن يعني، والدهون قاتل الدهون كما كنقولوا. حبيباتي الغزالات يعني بغيت نوريكم يعني السائل كل ما تزيدوا يعني راه يعني تيولي لكم هذا راه تغسلوا به شحال يعني ديال الاواني، يعني راهي شويه يعني راه ما شاء الله يعني صابون ناجح 100%. 7 لتر ما شاء الله يعني، وبهذه الكميه يعني وضرب لكم يعني مده طويله يعني، توفير والاقتصاد يعني مع متى دائما تقدم الجديد. مرحبا بكم والى اللقاء في عمل اخر، بسلامه.